السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا غادي نوجد معكم واحد الطويجين ديال بوزروق ولا بلح البحر باللفت. كيجي لذيذ، نتمنى يعجبكم. خليكم معايا باش نقول لكم المقادير ان شاء الله كما كتشوفوا معايا هنا. عندي واحد جبانيه ولا جوج مطيشات كبار محكوكين، وعندي لفته واحده كبيره مقطعه قطع هكا، وشويه ديال القزبور، وعندي واحد المعلقه كبيره ديال صلصه الطماطم، والكاس صغير ديال الزيت مخلط بين الزيت النباتيه والروميه. وهنا واحد الكميه ديال البزروق اللي نقيته مزيان غسلته مزيان، يعني كما كتعرفوا البزروق راه كيكون عامر بالرمله. وعندي شويه ديال الزيتون والحامض والثومه جوج فصوصه. صافي في الطاجين كندير هذاك الكاس ديال الزيت. هذا الطاجين البنات راه طيبته بلا الماء، يعني يطيب بدون ماء. وكنحط دوك جوج فصوصه ديال الثومه اللي قطعتهم رقيق، وغنضيف عليهم عاوتاني هذيك جوج هذوك المطيشات محكوكين، وغنضيف معلقه كبيره ديال صلصه الطماطم. في المقادير البنات ما ذكرت لكم التوابل، المهم حتى من بعد فاش كنضيفهم غنقول لكم شنو ضفت. وضفت انا شويه ديال القزبور. صافي غادي نحرك دابا هاد المقادير شويه حتى كيطلع فيهم الغليه. المهم غنخليهم حتى كتطلع فيهم الغليه، عاد كنضيف المقادير الاخرى. دابا غادي كنحرك هاد المطيشه ديال الحك ولا مطيشه مركزه باش تخلط مع المطيشه الاخرى العاديه. صافي غير كتطلع منهم الغليه شي شويه بحال هكا. وكنضيف بوزروق اللي كما قلت لكم اللي غسلته مزيان بشويه ديال الماء والملح والحامض. صافي سقطرته باش تحيد فيه كاع ديك الرمله اللي فيه. صافي كما قلت لكم راه غير كتطلع شي شويه د الغليه في هاد المطيشه، يعني ماشي حتى كطيب. وكنضيف دوك التوابل الملحه والخرقوم والكمون. بغيتو تضيفوا هذا شويه د السكنجبير ولا شويه ديال التحميره بحالكم، يعني حسب كل واحد شنو كيبغي في التوابل. ولكن بالنسبه لهاد الفواكه البحر من الاحسن نديرو غير شويه، نديرو غير شي حاجه قليله باش يعني نبقى نحسوا بالطعم ديالهم. صافي من بعد كطلع ديك الغليه في المطيشه، كنضيف دابا بوزروق ولا بلح البحر غير بوحدو كيشهي. المنظر ديالو يعني كيجي يعني تبارك الله، كيشهي. المهم انا كيعجبني بوزروق، كيعجبني نديرو في الطاجين هكا ولا مع الرز، كيجي فيه بنين. صافي وكنضيف عليه ديك الخضره اللي قلت لكم، يعني اللفت بوحدها كتجي معاه بنينه. من الاحسن تكون اللفته ديك الرقيقه الصغيره، هذه اللي عندي انا كبيره فيها ديك الخيوطه ما كتجيش بنينه. صافي كنستفها هكا في الطاجين، يعني كندورها على الطاجين، كتعطي المنظر زوين وكتجي بنينه مع البوزروق. صافي من بعد ما ساليت من اللفت دابا غادي نضيف الزيتون، غنديرو في الوسط. صافي وغادي ندير شويه ديال الملحه وشويه ديال الكمون من الفوق والحامض. كيجي هذا الطاجين البنات رائع بلا ما تضيفوا ليه الماء. المهم كنقص عليه انا دابا ملي كطلع الغليه مزيان، يعني كنخليه واحد 5 دقائق، ومن بعد كنقص عليه وكنخليه حتى كيشرب الماء ديالو، يعني الماء ديال اللفت وديال المطيشه. صافي ها الطاجين ديالنا وجد بالصحه والراحه وكيجي لذيذ. نتمنى البنات تجربوه ان شاء الله يعجبكم. صافي غادي نسد عليه دابا ونخليه يطيب. ها هي كما قلت لكم كنضيف شويه ديال الملحه وشويه ديال الكمون
الا بغيتي تضيفوا حتى شويه ديال الابزار من الفوق. صافي. ودابا كنقطع واحد الطريف ديال الحامض باش نديرو من الفوق كيعطيه النسمه. وإلا ما بغيتيش تضيفوا الحامض خليوه حتى الاخر وزينوا به الطاجين. هكا ملي كنضيفوه من الاول يعني الحامض كيطلق الماء ديالو وكيعطي النسمه للطاجين كتجي لذيذه. هذا هو الطاجين ديالي. دابا نوريه لكم كيفاش كيجي في الاخر. ها هو كيجي يعني كيجي رائع ولذيذ. نتمنى يعجبكم. الا عجبكم ما تنساونيش بالدعم ديالكم كما العاده بالاشتراك في القناه والبارطاج. وكنقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.